وكنلقاو عند tronc commun الناس ديال ال cinquième. Donc فاش نهضرو دابا، الدرس هو la reproduction sexuée des plantes à fleurs. قبل ما ندوزو les plantes à fleurs، la reproduction sexuée، c'est quoi la reproduction sexuée؟ La reproduction sexuée كت assurer لنا la descendance ديال les espèces. باش les espèces ديالنا ما ينقرضوش، كيكون عندي ضروري كيوقع ليا la reproduction sexuée. هذه سنة الحياة، يعني التزاوج باش كيعطيني des individus ديال les espèces باش ما يتمش الانقراض. Donc باش تكون عندي la reproduction sexuée، كتكون عندي fécondation ما بين جوج ديال les cellules ولا ديال مع les gamètes mâles avec les gamètes femelles. هنا فاش كنهضرو على les animaux. دابا normalement حنا ce qui m'intéresse هما les végétaux. Donc هادي introduction، c'est pas la peine. المهم حنا غادي نبدا ب les angiospermes. Les angiospermes هما نباتات كاسيات البذور بالعربية. Les constituants، أول حاجة نشوفو les constituants de la fleur chez les angiospermes. غنشوفو المكونات ديال النبتة بالنسبة لكاسيات البذور. Sous nos climats، de très nombreuses espèces d'angiospermes fleurissent au printemps، au début de l'été. Cette production de fleurs est liée au cycle de développement des plantes. À certains stades de développement، le bourgeon fleurit، etc. المهم اللي خصكم تعرفوا la composition، comment s'organise la fleur. هادشي اللي خصكم تكونوا عارفينه. اول حاجه، مناش la structure ديال واحد ال plante، مناش كتكون هاد ال plante؟ اول حاجه كتكون واحد ال fleur، واحد الزهره كيف ما كتشوفوا هنايا. Voilà، ضروري كيكون عندي fleur، كيكون عندي واحد ال bourgeon terminal. هاد ال bourgeon راه كيكون في الراس ديال هاد العنقود هذا. هاد ال bourgeon هو اللي كي يوجه ليا النبته باش ما تعواج. لا عواج هاد ال bourgeon، حتى هي كتعواج معاه. هادو les rameaux، هاد ال ramification اللي كيخرجوا ليا هنا ديال les plantes. هذا c'est un bourgeon floral اللي تا هو غادي يخرج ليا واحد الزهره. هنا كنلقاو les feuilles، الوريقات، و bien sûr تحت في الارض كنلقاو ال système racinaire اللي كيتكون من les racines bien sûr، وهذا كنسميوه la tige ديالنا. هادو هما les constituants ديال la plante. قال لك les plantes ont un appareil végétatif constitué de racines، tige feuillée se développant dans le milieu aérien، etc. المهم هنا كيشرحوا لك، قال لك بان l'appareil végétatif هي هاد les racines. هذا عندي هاد la tige اللي كيكون عندي في الهواء، وهذا كيكون تحت الارض. دابا اللي خصكم تعرفوا هي la structure d'une fleur، مناش كتكون هاد les fleurs. قلنا بما ان الحيوانات تاعهم كيديروا ال reproduction sexuée، donc حتى النباتات les angiospermes اللي غنشوفو دابا حتى هما كيديروا la reproduction sexuée ديالهم. هنا النبته مناش كتكون؟ النبته كتكون من جوج ديال، المهم مجموعه ديال العناصر. كاين عندي هادو اللي كيبانوا لكم هنايا. Voilà، هاد ça، هادو كيتسماو les étamines. هادو هما الاعضاء الذكريه ديال النبته. هنا عندي 6 ديال les étamines. هاد l'étamine هادي فيها جوج العناصر كيف ما كتشوفوا، كاين هاد ال partie، هاد الرويس، وكاين هاد الفي هذا. Donc هاد الخيط اللي كيبان لكم هنايا كتسمى filet، وهنا هادو كيتسموا les anthères. عقلوا عليهم، هادو ce sont les étamines، والعضو الذكري ديال النبته. هنا هاد الاعضاء الذكريه كاين هنا ثلاثه، كاين هنا ثلاثه، هما سته. في الوسط ديالنا كاين عندي ال pistil. C'est quoi ال pistil؟ هاد ال pistil هو العضو الانثوي. بحال مثلا فاش كنهضروا على الحيوانات كنلقاو les gamètes mâles et les gamètes femelles، وهاد les gamètes كيجيو les organes mâles et les organes femelles. هادو voilà، هادو هما les organes ديال النبته. هادو الذكريه غنديروهم en bleu، وهادو اعضاء هذا العضو الانثوي كيتسمى ال pistil. هاد ال pistil bien sûr فيه هاد ال partie الفوقانيه كتسمى stigmate، وهاد الانبوب هذا كيتسمى style، وعندي هنايا بحال البيضه هذا l'ovaire. L'ovaire هو المبيض، هنا فين كتكون عندي البذره ديالي. هادشي باش كيتسمى angiospermes، يعني البذره كتكون محميه مغطيه مكسيه، هادشي باش كيتسماو كاسيات البذور. هاد الوراق هادو كنسميوهم pétales، عقلوا لهم هاد الوريقات. وهاد ال partie هاد الوريقات اللي لتحت بالخضر كيتسماو les sépales. وهذا réceptacle floral، هاد العويد هذا اللي جاي من هنايا ابتداء من l'ovaire jusqu'à ici. كنتمنى تكون هاد ال schéma structure ديال fleur واضحه، حيت هادي اللي غادي نبنيو عليها الدرس ديالنا. قالك décrire l'organisation de la fleur. قالك la fleur des angiospermes est généralement composée de quatre verticilles pièces florales. Les pièces florales كاين عندي les sépales هما اللي شفناهم، les sépales، عندي les pétales، les étamines هما العضو الذكري ديال النبتة، et le pistil هي العضو الأنثوي، sont reliés au réceptacle، كيكونوا لاصقين في هاد réceptacle floral ديالي à l'extrémité élargie de pédoncule relié à la tige. Les étamines et le pistil sont les pièces reproductrices. Très très bien, voilà. هاد partie خصكم تعقلوا عليها. قالك les étamines et le pistil sont les pièces reproductrices، هما les pièces اللي كيدير لنا la reproduction، هما les organes de la reproduction، tandis que le sépale et les pétales sont les pièces stériles. Stériles يعني هما اللي ما كيديرولياش، ما يمكنش يتوالدوا ولا توقع فيهم شي fécondation ولا شي حاجه، d'accord. Les sépales, pardon, donc هنا les sépales sont les pièces florales qui ressemblent le plus à des feuilles. هذوك sépales اللي شفنا هما الوريقات، et les pétales sont généralement plus vivement colorés، دوك الوريقات الخضر اللي شفنا الفوق، وال pétales هما داك الوريقات اللي كيكونوا ملونين. L'ensemble des étamines, voilà, c'est très important. قلنا هنا شحال عندي ديال les étamines؟ عندي 1 2 3 4 5 6، عندي 6 ديال les étamines. هاد les étamines هادو مجموعين ديال، يعني مجموعه ديال les étamines عندهم سميه كنسميوهم l'androcée، عقلوا عليها كيتسماو l'androcée. L'androcée. معليش ما باش يخدم هذا. وقال لك الا كان les étamines المجموع ديالهم كيتسماو l'androcée، المجموع ديال ال pistil، الا كان عندي بزاف ديال les pistils كيتسماو gynécée ولا ال pistil كيتسماو، الا كان المجموع ديالهم كيتسماو des carpelles. Les étamines كيتسماو l'androcée، وهاد ال gynécée ولا عندهم جوج سميات، اما ال pistil واما ال gynécée، كنسميوها تقدروا تكتبوا هنا gynécée. المهم ما واضحاش ولكن معليش، l'essentiel ما تفهموا. Donc le gynécée ولا ال pistil، اللي شفنا ال pistil هي المدقه، est constitué par l'ensemble ديال les carpelles. هذوك les carpelles كيعطيوني ال pistil. Le bilan، قال لك les quatre types de pièces florales sont les sépales, les pétales, les étamines et le pistil. Les sépales protègent le bourgeon floral et les pétales aidant à assurer la pollinisation. هنا normalement قال لك عندي ربعه ديال العناصر في الوردة اللي مهمين، هما شنو؟ ديك ال sépale وال pétale، les épétales et le sépale. عندي les étamines هما les organes reproductrices et les pistils، مدقة. قال لك ال sépales شنو الدور ديالهم؟ كيحميو ليا داك ال bourgeon floral. حنا نرجعو، ال sépales هما هادو، كيحميو ليا هاد ال bourgeon هذا floral. وال pétales شنو كيحميو ليا؟ شنو الدور ديالهم؟ Et les pétales كيساعدونا في العمليه ديال ال pollinisation. دابا نشرحوها، ال pollinisation هو عمليه ديال التلقيح ديال النبته bien sûr. Voilà، هنا l'organisation de l'appareil reproducteur. قال لك chez les plantes à fleurs, les organes reproducteurs produisent des cellules reproductrices particulières. Les cellules reproductrices femelles sont formées de cas. Donc كيف ما كنا شفنا، ال pistil لتحت ديالها كاين عندي les ovaires. هذاك l'ovaire، المبيض، فيه واحد المجموعه ديال البويضات هما les ovules. Le pollen, poudre souvent jaune produite par هادوك les étamines اللي شفنا قبيلات. هادوك les étamines كيكون فيهم les grains de pollen، هما فيهم واحد les grains de pollen en arabe، نسيتهم بالعربيه، كنتفكرهم مشاو ليا، هما حبوب اللقاح. Voilà، هما حبوب اللقاح. هادوك les étamines كينتجو ليا دوك حبوب اللقاح اللي كيلقحوا ليا ال pistil. هادو كيتسماو، ce sont les éléments reproducteurs mâles، عقلوا عليهم. Donc الا جينا نوليو نعاودو نهضرو على داكشي اللي شفناه déjà، كاين هادي، donc هادي هي المدقه ديالي، هاد ال partie هادي هي هادي، ça y est، من pardon، هادي راه خصني نشدها من هنايا jusqu'à ici. Donc هادي هي المدقة، هادي organe reproducteur femelle. Femelle كنرمزو لها بهذا الرمز هذا. وهادو هما les étamines اللي كينتجو، كيكون فيهم حبوب اللقاح، هما هادو les pétales وهادو ال sépales. قال لك une fleur est constituée par des organes stériles. قلنا les organes stériles هما اللي ما يمكنش يكون فيهم التوالد، هما ال calice وال corolle. Et les organes reproducteurs هما l'androcée et gynécée. L'androcée كان هي مجموعه ديال les étamines، و gynécée هما هاد المدقه. Les calices عندك هما les calices et le corolle هما les sépales et les pétales. حنا نشوفوهم هنا بطريقه افضل. هنا شو كيبان ليكم؟ عندي les étamines. هاد les étamines، هاد ال partie هادي كتسمى les anthères، حنا شفناهم بحال l'anthère، عقلوا عليهم هادي. هاد les anthères هما هنا كيكونوا les grains de pollen، هنا حبوب اللقاح، اللي هاد حبوب اللقاح كيدخلوا هنايا. باش كيلقحوا النبتة باش كتوالد، كيوصلوا jusqu'à ici. Donc هادو هما حبوب اللقاح. هذا ال pédoncule ديالي اللي كيشد ليا النبته. هادو les sépales، مجموعة ديال les sépales كنسميوهم calice. الا كان عندي بزاف ديال les sépales كتسمى calice. مجموعة ديال les pétales، pétale زائد pétale زائد pétale كيتسماو corolle، نعقلو عليهم. وهذه اللي هنا خلاص هي stigmate ديالي اللي قلنا. هذه ال gynécée فيها stigmate، style et quoi d'autre؟ Et l'ovaire. ها هو l'ovaire، شدينا هاد ال partie هنا وكبرناها. هاد المبيض فيه واحد البويضات. هاد هنا normalement هنا فين كان يدخلو les graines de pollen. هاد l'androcée اللي شفناه هنايا راه فيه les anthères وال feuillet، هادو اللي شرحناهم déjà. هنا واحد la coupe transversale ديال l'anthère. الا شفنا هداك l'anthère، شديناه وقسمناه هنايا، كنلقاو مكون من ربعة ديال البارتيات، ربعة ديال quatre parties. شديناه وقسمناه من هاد الجهة هنايا كيعطيني واحد quatre parties. الا شفناهم بالمجهر، عندك هادو كيتسماو les sacs polliniques. عندي جوج ديال les sacs polliniques، هاد ال sac هذا يا هاد ال sac هذا. هادي كتسمى tissu، نسيج. هاد فاش كنشوفوهم من المجهر هنا، voilà، هذا هو ال sac pollinique. هاد ال sac pollinique هو اللي كيكون بحال sac عامر بشي حاجه، ولكن هنا باش عامر ب les graines de pollen، عامر ليا بهادوك les graines اللي دوينا عليهم، هادوك حبوب اللقاح. ال feuillet ملي كيكون جاي، هداك العويد اللي شادو كيكون هنايا. وهذا ال connectif، هذيك البلاصة ملي كيخرجوا هاد حبوب اللقاح، كيخرجوا من هنايا كيدوزو باش يلقحوا ال gynécée ديالنا. Voilà، وهادي la coupe longitudinale ديال l'ovule. الا شدينا عاوتاني l'ovule وجينا وشفناها تحت المجهر، غنلقاوها دايرة comme ça، بحال هكاك، فيها واحد ال sac embryonnaire. قبيلة شفنا داك sac pollinique فيه les graines de pollen، لكن هذا فيك كيكون فيه l'embryon، يعني فيه الجنين ديالنا، عقلوا عليه، هو اللي كيحمل ليا البذرة. Donc غنحبسو حد هنا، وان شاء الله la vidéo، ال partie الثانية غادي نديروها ان شاء الله المرة الجاية. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد ال partie. المهم اللي ما فهمش شي حاجة ولا كاين شي question في شي حاجة يكتبها لينا في commentaire، وما تنساش تبارطاجي مع صحابك باش حتى هما يفهموا. Bye bye، مع السلامه.